مرحبا بكم في الخرجة السادسة من خرجة ياغورت ديليس. الخرجة السادسة قلنا نجيو لسيدي بوسعيد، بلاصة تعمل 66 كيف في رمضان وقبل شقان الفطر، البلاصة اللي ديما يجيو ال touristes يحبوها. اليوم قلنا نمشيو نشوفوها، نشوفوا شكون اللي تعب في نهار اليوم. تعرفوا اليوم نهار أحد وجا نهار سخون برشا اليوم في رمضان، حسب تقريبا 42 درجة. عباد اللي قلنا يبداو البرة تعبين بالرسمي في رمضان وريقهم يشيح باش يبيعوا، باش يحاولوا على الأقل انهم يفرحوا. نشوفوهم حاشين ولا لا، نحاولوا بالطبيعة ان ندخلوهم الصحة والفرحة مع ياغورت ديليس ومع موزايك فام. لقينا شكون اللي محش بالراس، ما عادش يجي نوريكم، يجي من هنا باش نوريكم. هاكا ريتو السيد هذاك ولا لا، اللي قاعد يبيع في الطابونه، السيد اللي قاعد يبيع في الطابونه غاديك يبيع في الخبز. عشان نصورك من هنا شقان فتره ما ينجمش يكمل، حتى نمشيو نشوفوه كيفاش نجموا نعاونوه وكيفاش نجموا ندخلوا له ان شاء الله الفرحة بالنسبة اليوم. مرحبا بكم في حلقة جديدة من خرجه نتاع ياغورت ديليس. اخويا مرحبا، مرحبا بك. السلام عليكم. كنت تنجم تقدم لنا روحك؟ محمد قربي. محمد القربي، قداش عمرك محمد؟ 22 ans. 22 سنة، شنو تعمل في 22 الدنيا؟ سنة نقرا. شنو تقرا؟ نقرا في première année في campus ونعاون في روحي بالسيف. وديما تقعد تبيع مع خبز هكا ولا؟ ديما هاي ديما. شنو الخبز اللي عندك كل؟ عندي مبسس. يا عيني، يعني وين المبس الكبير هذا؟ الطابونه مبسس الكبير. الكبير هاي. هذا المبس، باهي. هذا المبس قداش هذا؟ هذيك دينار. هذا دينار، باهي. وهذا الصغير هذا شنو؟ هذاك شعير. خبز شعير هذا. هاي. باهي، خبز شعير، باهي. وهذا؟ هذيك نخالة. نخالة، باهي، مش باهي. وهذا شنو؟ هذاك pain complet. pain complet هذه ظاهرة، تعرفش pain complet؟ والله عيب عليكم ما تعرفوش pain complet، والله مشكلة كبيرة. باهي يا سيدي، عندك اليوم مدة أنت قاعد تبيع هكا، معناتها اليوم خاصة اليوم سخونة برشا يعني. ياسر، ياسر. كنت نحكي كبيرة سخونة برشا. سخونة صحيح سخونة. وانا ما عندك برشا معناتها واقف لهنا من وقتاش؟ ما عندي برشا من الأربعة تاع العشية واحد من الأربعة في غرغور القوي. في غرغور غرغور القوي. القوي، هاك قادر فيك ما كملتش بعتها. لا غالب خويا والله يلا غالب. كان تحب انت تقعد تبيع معايا شوية به والله نوعدك بالرسمي فكرة به به. معناتها انت طالب مني اليوم اني باش نبيع لك الطابونه نتاعك هكا. اي. هاي سيدي، به. نجم اخذ شو تعمل، انت باش تاخذ جنبي من هنا، أي. تاخذ جنبي من هنا. هاي سيدي، انا موجود في سيدي بوسعيد، به. في سيدي بوسعيد rond-point الاخراني بكل اللي وين تطلع معناتها الفوق، شو اسمها القهوة هذه؟ قهوة حماد. قهوة حمادي، بحذا قهوة حمادي، rond-point اللي بحذا قهوة حمادي. فما واحد يبيع، يا الاولاد من غير ما تحشموا، اللي يجي خويا يشري، يجي انا نبيع في الطابونه. تشري خبز؟ باهي، قداش عندك انت فلوس؟ دينار، باهي، تاكل واحدة هكا، باهي، هاك، خذ عندك. باهي، عاو قريب يوفى الخبز ما عادش برشا، ايش مازال؟ خبزتين ثلاثة كاو، باهي، sinon كيفاش مازال تكمل انت؟ نكمل هو يزن وانا معناتها نلم. معناتها مع الأذان بالضبط. مع الاذان بالضبط نهز معناتها الخبز وراه بي. كان قعد. وقداش ربحك في النهار؟ حسب التقريب، نعرف يمكن سؤال محرج شوية ما إيه، خذني كيما انا كاو، وسع معايا بالك، نعرف نحش. 20000. 20,000. 25000. والحمد لله يا ربي. 20 بين 20 وبين 25 دينار. شريت الخبز ولا ايه؟ صايم حاج ما عينيش تحش شنو باهي، تعرفش كيفاش؟ يا سيدي ايش كملهم؟ هاو جاي client واحد اخر، مرحبا. قدم لنا روحك الساعة. احمد. عسلامة. معاك امين قارة. نتشرف. راديو موزايك. باهي، كان من كل خير. باهي. السلام عليكم. هاي سيدي. كم الحكاية هذه؟ معاك كله صحيح. قد ايه؟ 2000 2000 2000 2000 يا سيدي 2000 2000 2000 2000 باهي 2000 هاي هذوما 2000 هاكي باهي حاج كمل هذوما انت وكاو جي قد قد ايه هذوما ثلاثة معاهم. اعمل. تصفيقة كبيرة على ولد حومتي، هاي في تصفيقة كبيرة عليه وتحية كبيرة برشا عليه. هاي ارتحنا. شو عيطوا لك، عيطوا لك اسم اخر هما الاثنين. جرافة. جرافة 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 هذيك هذه تصفيقة كبيرة، ما تعطيني الضحكة انا بعناهم الكل ما حد حد شيء ضحكة حلوة برشا. والله يا مبروك ربي. ليك سيدي، وجينا الجاية نتاعنا اليوم ما جاتش هكاك اللي كنتي مع ياغورت ديليس، الخرجه نتاع ياغورت ديليس. مبروك عليك غير ابار هذوما 200 دينار من اهلي. هاي يا جرافة. ان شاء الله الف الف مبروك. قاعد يبوس اليمين. هاي في تصفيقة بالله، تصفيقة كبيرة على الموجودين هنا في سيدي بوسعيد الكل. حفالي حفالي 100%. يعطيهم الصحة وتحية كبيرة برشا لاسم سيدي بوسعيد الكل. واللي كنت ذكرني في اسمك مرة اخرى جيرابا. اللي كنت جيرابا. محمد قروي شوية جربة. باهي، تحية برشا كبيرة برشا محمد اللي قاعدين في القهوه. قهوة شكون عملنا؟ قهوة حمادي. قهوة حمادي الكل، نسلموا عليهم سيدي بوسعيد الكل. نشكركم الناس الكل كيما عشتوا معنا خرجه جديدة من خرجات ياغورت ديليس. مش ساهل انه واحد قاعد يبيع في الطابونه ولا في الخبز قبل شقان الفطر باش تنجم تكمل تبيع له الخبز، خاصة احنا بعناه شوية marché noir هذا في مصلحة اللي هو بين قوسين marché noir، هذا ماهوش حتى حد هذايا. الحكاية في جو spécial برشا لهنا في سيدي بوسعيد. ان شاء الله بالصحة والفرحه اليوم الكل، والمهم صورنا له الضحكة اللي بنينا برشا، وان شاء الله تقابلوا في الحلقات القادمه.